Yo Cool Timers، اليوم épisode جديد بعد challenge اللحم، بعد challenge البيتزا. اليوم يا سيدي challenge بالرسمي level اخر، بالرسمي اكبر مقلوب في افريقيا. اليوم نحن في منزه ويت. عند The Hood. Donc اخترنا بالزهر، bien sûr بالزهر، زوز قالوا مخماخه. ها باش نكتشفوا اليوم ريان واشرف. ريان، قداش عندك abonnés انت في؟ مش قداش عندك من abonnés انت، قداش ليك؟ عندي برشا، تبع تاع Cool Timer صحيح. 9 شهور. اي، تحكي روحك مخماخ معناها. ان شاء الله. ان شاء الله، ان شاء الله يطلع قد المسؤوليه. اشرف. اشرف بعد الكوفيد. اشرف بعد الكوفيد، حسيته لقبه معناها سلام، اشرف بعد الكوفيد. Abonné من بعد الكوفيد. اه، بعد الكوفيد، OK. شنو قولك في ال challenge اليوم؟ تقد روحك؟ نتصور. نفهموا ال concept فيسع فيسع. عندهم 25 دقيقة باش يكملوا المقلوب هذايا، و bien sûr مانيش باش نلقاو في حاجة كلاسيك هكايا. كل 5 دقائق يتعداو باش ندوروا الروليت هذايا، وكل مرة شنو تطيح، نجم تطيح عندك malus، نجم تطيح عندك بونوس. 25 دقيقة يا جماعه، 3 2 1 go. شنو فيهم صيف المقلوب؟ نفكروا اللي فيهم، شنو فيهم اسامه؟ باهي، 700 غرام موتزاريلا، 300 غرام viande. Viande، اي، à part pâtes قنطار معناها. Donc cordon bleu هذوما. نفكروا اللي اشرف ما كلاه حتى شيء من الصباح، قرر انه يصبر ويعفس على قلبه باش رميت déjà صباح، عمل l'échauffement، لا سخن سخن. اي، بالنسبة لريان سكوتي، ريان apparemment يخوف، ريان يخوف، هكا السكوتي ذاك راهو يخوف. بدات تتبلحت الدنيا، بدات تدخل بعضها. ايوا، déjà دخل في ال département الثاني اشرف. هو تتعارك معاه راهو الحقيقه، قبل ما تاكلوا لازم تتعارك معاه، تدغروا، من بعد تاكلوا. 22. باهي، 22 déjà، 22 minutes، ça va، فما. بداو يقدموا، بداو يقدموا. فهمتها فهمتها، فازت اشرف، فهمتها شو يعمل، يخليك الجناب يرجع لهم بعد. تكنيك تاع الجناب. التكنيك تاع مرمى هذيا، الحصاله هذيك يرجع لهم بعد، فهمت؟ نفكروكم يا جماعه، اللي باش يربح فيهم باش يربح 100 دينار bon d'achat من عند The Hood، وفما زوز باش يربحوا في les commentaires، juste تحط commentaire، زوز من الناس باش يربحوا 50 دينار، 50 دينار bon d'achat من The Hood. قريب نغلقوا درج، قريب بدا يترهوج اشرف apparemment. ليه هو بنين، sûrement بنين عندك اي. اشرف déjà معاك سايف minutes يا معلم، مدعي خير انت صحيبي، لفوه bien sûr. ريان توا، ايوا معاك مالك دقيقة، هذا malus راهو مش بونيوس راهو كيما معايا. في ال 10 تخرج انت، راك في ال 10. Bon. باهي، صيفوا فيه وقته. اخرج. ما كليت شيء حصير، bon باش نحكي لك فريق. ريان فما خدمه، ريان راه مازال فما خدمه. اشرف. تصور معك سيف، وقف على الماكله. اقف اقف دقيقه، switch. Switch، اقلب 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 اقلب. اما كيفاش يقلب ويقف على الماكلة هذاك ولا كيفاش؟ Exactement. هاي يقف على الماكلة، switch، كيما نقولوا كيما نقولوا بالضبط. تحية. ماكو ولا قداش مازالوا؟ هاني نشوف دقيقه، هاي قريب، هاي قريب قريب قريب، تحسوا عاود العام. Vas-y، هاي ارجع عندك، هاي ارجع. Switch 5 minutes ولا à vie؟ حتى يجي switch واحد اخر. ولا معلم التكنيك نتاعك برجوليه، ها بالمرتاح، هاي بالمرتاح يلعب ريتو. هاي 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 هاي، هذا يا اشرف تاخذ تاخذ tranche. Tranche بيتزا عندك اشرف، هاي الفريق كلها tranche apparemment. لا، تاكلهم priorité راهو. هاي تاكلهم priorité bien sûr. هاي هاي مستانس يلف اشرف، تحسه يلف برشا. ريان. تعطي tranche بيتزا. اعطيه tranche بيتزا. يا معلم تقلبت مشام يا صحايبي. ولا ريان امسح وجهك من الخساره، بديت تخسر. الوقت الوقت راه 14. مازالوا 14 دقيقة. هي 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 الحصانه، الحصانة الكل باش تلم هذيك الحصانه. ليه، وشوف كيفاش بيكون ثقة في النفس معناها، كان بياخذ وقته وكذا، يعرف روحه رابح. اي صحيح، اسمع، شكون تعاود تعمل قهوة وترجع بكري ويجي switch يا معلم. قد مازال وقت؟ توا 13 13 minutes. سيف هو اشرف كان رابح وقلبه بايكه. وبعد تحير عليه، دعا شر، تحير عليه ياخذ قلبه تمشي. وضرب زوز ترونشات بيتزا. صحيت. يا معلم. Donc voilà، تنجم يتقلب الطرح. ينجم يتقلب، ما تعرفش عليها. وديما هكا بالزهر يعني تقلب الشيء. تغشش اشرف، ما تغشش اشرف، ماهوش satisfait. البيتزا، البيتزا عملت فيها اشرف. بيتزا صار ما كملناش كيفاش يلف. ضربه. تكنيك سيف هذا. Descendant تاع سيف. هذاك descendant تاعي، راك كملت تو، راك كملتهم الزوز. قريب قريب، حذرك العجلة. اي بالذات هاي. عذر لك العجله. الولاد نفكروكم فما ال portion frites bonus ولا malus مازالت ما طاحتش. switch تنجم تعاود تطيح، راهو نجم توا يطيح switch، ينجم يطيح switch. اي ما تعرفش عليه، ما تعرفش عليه، ما تعرفش عليه. OK تعرفش عليها. مازال دقيقه، مازال دقيقة ونعاودوا ندوروا. تخيل انت يطيح switch تو. لا تصور يطيح له switch، واللي يطيح له switch يقف على الماكله. تصورها انت. دور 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 دور. اشرف. ايوه اقف bottle flip. Bien sûr كامل تاكل انت معناها. هاي هاي والله مشيت معاه ريان اسمع اي غير درج. ايه برافو ريان. تاخذ tranche بيتزا، tranche بيتزا، تاخذ tranche بيتزا وتاكلها تو. لف لف لف. شو يعمل هذا؟ شنو هي هذه؟ جلبانه يا اخي ولا ليه؟ كول كول على بعضه. بس باش ترجعوا البلارة وهكا راهو 100 دينار سهلة هي، عباد تعرق عليها نهار وليل. جيت تهزك هكا مش بيك. الوقت صاير donc مازالت 8 minutes. راح على الصوص طيارة. اوه وعنده الوقت باش يعطي رايه و puisque رابح وينظر ها باهي باهي. البيتزا بنينه، البيتزا زاده ولا لا؟ تنساش يا ريان راه مشات معاها، راه امور الزهر مشات معاها. اي مشات معاها. فهمني يا ربي. خدمنا لها. تعبنا بالكدا. اي وينك سي اشرف؟ نحس ال articulation نتاع اشرف تهلكت بالماكله قبل هو يمغض، عنده ساعة ويمغض ما عادش عنده articulation. كيفاش؟ شيء تعب، شيء تعب. ريتك الترف هذا شيء تعب، هو عاد فيها عمره باش قال هذيك شيء تعب. فهمتني؟ اشرف بدا يتعب، نجم نقولوا بدا يتعب. بيتزا اكثر واحدة تاعها. مالا البيتزا اي مالا هذاك هو challenge خويا، مش سهلة. المخماخه الصحاح هاكم تشوفوا المرة الجاية. قبل ما تبعثوا message خموا مليح. صحيح خموا مليح، اوزر معناها الشيء كيفاه. سالش تفكر فما 100 دينار ربح. مش 100 دينار نحب ناكلها كهو. لا تفكر مثال خطيبتك باش تخرجها ترضيها كذا 100 دينار في اللعبة، فهمت كيف؟ Single single. نخرج واحد زيد 100 دينار واحد. Investissement باهي. عندك vas-y. OK هاي سيدي. هاي عند شرف. Oui اشرف. يا معلم Switch switch صاحبي، هاي switch. يا امشي عندك 5 دقائق مش تكمل اشرف. راه 5 دقائق ما تكملش توا. هاي عندك ما عادش تتعاود الفرصة. الله اعلم. انت وزهرك توا، انت وزهرك، انت وزهرك تعاود تحسب تجيك كونترونو. تصبر switch جو. تنجم تجي switch واحدة اخرى. يا خويا بزيد تاخذ هذايا قبقب هذايا. Voilà حيت يظهر لي. ليه شوف باش يحط فهمني الصوص و معناها نربح الجو نتاعي حتى كان خاسر الالمان. كجماعة هزيمة مشرفة هذوما. اشرف راهو مازال ما ربحش، لازم يكمل. يا اشرف راك عندك 4 دقائق يا اشرف تعدي فيها بالفريد خويا. ريت كيفاش؟ راك ما تكملش 4 دقائق عبارة ما عملناش. ريت التونسي كي تعطيه هكا شوية فهمني كيفاش نوصل حتى الوجوه تبدل كيفاش. والله كاش كان مكسبر اشرف تو تغزر اي اشرف عندك اشرف خويا باش هاي لازمك تبعث تو. صحيح bon ce qui est sûr هذا باش يكمل هنا ظاهره معناها بعد نروح بها بربي معاك. Voilà اي bien sûr. هو d'ailleurs معناها نجموا ناخذوا طرف نحن توا. والله نجموا حتى نحن ناكلوا اي pourquoi pas. يعجبني التن حي يعجبني. 2 minutes 43. هاي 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 باقي دقيقة، دقيقة ونص، دقيقة ونص. يا سيدي ما تعب. لا تعب بالله يعطيني موسيقى حزينة معاها ليه هذيك. والله عطاها ليه كعب زمم معناها توا اشرف عبارة ضرب مقلوب ونص. خاطر كلام من هوني زاد، خاطر déjà عنده دودانه هذيك، عنده دودانه من المقلوب خذيها وقت. قاو 30 ثانية يا جماعة. اشرف شرف شرف وحطهم الكل فرد في بونيه في بونيه مع بعضهم هكا وابعث. اي والله اغزر عمل قليب اغزر. اي برا شرف وي هاي عندك بشوي بشوي بشوي. في الوقت هنا ساسكت Malheureusement مش ديما الدنيا rose. Donc يا جماعة malheureusement ما ربح حد. Oui الزح كانت تقلب بالطرح في الوسط. صحيح Malheureusement انا نتصور ال switch كي ما صارش راهو كملها، راهو راين ربح. تصور روحك كملتها كان ما صارش ال switch هذاك. اي وكان ال switch الاولاني ما صارش راهو كان عنده برشا. صحيح زاده بالحق. صحيح هذه ما تسويهاش يا جماعة. باهي ولا نقسموا لهم ال bon d'achat. نقسموا ال bon d'achat. هاي يا سيدي على خاطرنا كل تايم، على خاطركم. بالرسمي معناها تعزوا علينا على الاخر، تقسموا ال bon d'achat voilà. Donc نقسموا لهم ال bon d'achat 50 50. Oui. وكا. يعطيهم الصحة. انا bon bravo. Bravo برجولية، يعطيكم الصحة. كان كلمة سامي لازم ديما. Donc voilà يا جماعه، ما تنساوش تنجموا تربحوا زاد bon d'achat de 50 دينار. Donc زوز من الناس كل واحد 50 دينار، juste حط commentaire في تحت الفيديو هذايا ونختاروا بالزهر، ولا انستغرام و les liens كل في ال description، بقشيش وديسكورد وكل شيء. Voilà، والمرة الجاية كي نقولوا مخمخة صحاح حبكم عذرتها. Pouce bleu كان عجبكم l'épisode، abonnez و bye bye. Bye. What you gonna do when the rain is coming?